يابا. مال العالم. يا اخويا، مال العالم، دقيقه، على هاي الاناقة ويلي. وعلى هاي الاجواء الشتوية يا ابويا. راح اوديك مكان الا خنفشاري. صلاة على محمد. الا كبه لوز. وين راح توديني؟ امشي وياي. هذا ما راح اسد اليوم، ما راح أسده. ابدا ست ولا تشرشك اليوم. وين وين محمد؟ صحيح انا مسوي diet، بس وين مودين؟ تعبتني، اريد تقول لي وين رايحين. يما التراث. ويلي يابا، بس يبيعون عصاير، ما يبيعون الغش. لا، فرمه وحمص على اجواء الشتوية خبل. محمد، بعد ما اتحمل، شنو هاي الريحة؟ الريحة خنفشاريه. مال الشتاء. وانت حق شوف من وين. علولي جابك هنا. مكان الصينية جابكم، هلا بيكم، جابكم. والحبيبي. ما تقول لنا. والله اخوي. زين، ليش ما تقول لنا على هاي الجد على هذا الوقت شتوي؟ غير قول لنا نجي. رحمة على والديكم. مفلوس تاكل والله. خلونا نترزق رحمة الوالد. هاي طلبية اخوي. هاي طلبية. بس قد طلبية. هاي والله بس 3000 دينار بس لكم ب 2000.